أهلا وسهلا فيكن أحبابي وين ما كنتوا بالعالم. اليوم رح نعمل أكلة كتير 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 طيبة ومرتبة على السفرة وحلوة والكل حيحبها كبار وصغار. حنعمل الخضار مع النودلز أو نوع من أنواع المعكرونة اللي هي نودلز. أنا اخترت انه اعملكن بالنودلز هيدا الجاهز حتى متوفر بكل بيت ان شاء الله، بتكون العملية عندكن سهلة. اول خطوة اللي حنعملها الدجاج طبعا مع النودلز على الطريقة الصينية. خلينا نبدأ اولا تسخين المي. رح نجيب وعاء ونحط فيه علب، حنشيل هيدي العلب جاهز بتكون فيها عادة البهارات والاشياء تاعتها اللي هي حتكون مثل هيدي. احنا حنفتح العلبة، حنشيل هيدي الاشياء ما بدنا اياها حنرميها، رح نستعمل بس النودلز. انا اخترت لكم هيدي الطريقة حتى متوفرة بكل بيت ان شاء الله، لانه في بعض البلدان ما موجود بس النودلز وحده، حتى نكون عندنا خيارات كتير لنعمل هيدي الأكلة. أول خطوة هو حنعملها، حنفرغ العلب هون، هذا النودلز حنفرغه، حنجيب مي مغلية حنغطي في النودلز. شوفي طريقة جدا سهلة. حنشيلها على جنب وحنغطيها، غطيها وتركيها على جنب. الخطوة الثانية المهمة اللي لازم تبدأي فيها اللي هي تحضير الصوص. تحضير الصوص مهم جدا. كيف حنحضره؟ حنجيب أول شي معلقة أكل نشا، حنجيب مكعب ماجي، أو إذا ما عندك مكعب ماجي فيك إذا عندك مي دجاج فريش بيكون أفضل، بس إذا ما عندك اتس اوكي، مكعب ماجي واحد تفتحيه. معلقة أكل نشا حنحطها هون. هلا بقولكم ليش. هذا التحضير الأولي، حتحركي مظبوط لحد ما يدوب النشا. هلا صار عنا هون النشا وصار عنا مية المكعب الماجي. حنبدي بالخلط تاعتنا. الصلصة جدا مهمة. عندك 2 ملعقة أكل صويا صوص، 2 ملعقة أكل أوستر صوص، نص معلقة أكل زيت الخردل، نص معلقة أكل زيت السمسم. إذا متوفر فيك تستغني أو تضيفي أو تشيلي أو تحطي بالمقادير على حسب المواد المتوفرة عندي. في عنا السكر، لازم نضيف 2 معلقة أكل سكر حتى نعادل الطعم. كل المكونات حتشوفيها بصندوق الوصف. لا تحطي بهذه المرحلة أي ملح، لأنه كل الصوصات الموجودة عندك هي مالحة بما فيه الكفاية، ملوحتها جدا عالية. هيدي المرحلة الثانية. أول شي النودلز نقعناه بمي سخنة، والشي الثاني بنعمل الصوص. ممتاز، حنخليه على جنب. هيدا حضر. هلا حنجي على المرحلة الثالثة. انت طبعا اذا كنت حابة انه الصلصة تاعتك تكون مركزة زي الصويا صوص، اذا لا خلاص اكتفي بالمقدار اللي انا اعطيتك اياه. المرحلة الثالثة اللي هي حنشتغل فيها كمان نتركها على جنب. حنجيب دجاج مقطع قطع خفيفة مو كتير تخينة حتى يستوي عنا بسهولة. حنجيب 2 معلقة أكل. الدجاج أنا حطيت 450 جرام، وانت على حسب عدد أفراد العائلة. حطي 2 معلقة أكل نشا، بتحركيهم هيك حتى يتلوثوا كلهم مع بعض. لوثوا مضبوط، اتركهم على جنب كمان. ونبدأ هلا بطريقة العمل تاعتنا. هلا أحباب بعد ما نقعنا النودلز مثل ما شفتوه بمي مغلية، لا تخلوه كتير يكون يعني منقوع بالمي السخنة،
يعني مجرد انه يطرى على طول صفيه حتى يكون منه معجن معك. هلا هيدي المرحلة خلصناها، نحطها على جنب. هلا حنبدأ بعملية التحضير تاعتنا. في عنا وعاء كبير، انتي على حسب المتوفر عندك بالبيت، لا تهتمي انه يكون زي هيدا، بس الافضل انه يكون كبير. حنحط شوية زيت، معلقتين اكل زيت مو اكتر، ونخليه يسخن كتير. احنا بدنا اياه كتير الحرارة عالية، بمجرد انه يطلع السموك هون او الدخان، هذا السر اللي حيعطيك الطعم المميز للأكلة تاعتك. رح ننزل أول شي البصل، حبة بصل كبيرة. البصل بياخد وقت بالاستوى، فبدك تحطيه أول شي. حتنزلي بعده رح انزل الجنجر أو زنجبيل المطحون. كل المقادير حتشوفيه في صندوق الوصف. رح انزل 4 فصوص ثوم كبيرة مفرومة، كلها رح اشوحها. رح انزل الدجاج اللي لوتناه بالنشا، لانه بدنا يصير يستوي وياخد وقت بالاستواء، بدنا يستوي تمام. كل ما تكون النار عندك عالية كل ما افضل. هذا بعده كله احنا معلقتين اكل زيت عادي، زيت مازولا او زيت نباتي اللي متوفر عندك. ضل قلبي باستمرار. رح ننزل البصل الاخضر، ضمة بصل كاملة. دائما حركي حتى لا يحترق عندك الاكل. كل ما يكون النار قوية كل ما احسن لك، بس لازم تحركي بسرعة حتى لا يحترق عندك. هلا رح ننزل الخضار المتوفرة عندي. رح ننزل كابسيكم او الفلفل الاخضر حبتين. هنضيف معلقتين اكل زيت تانيين. اسمعي هذا الصوت هو مهم، هذا اللي حيعطيك النكهة المميزة. رح انزل، انا عندي شوية حر، انا حابة الحر شوي معه يكون سبايسي، وهذا على حسب رغبتك اكيد. انت لا تهتمي على الدجاج، الدجاج اكيد حيستوي. حننزل مشروم 200 جرام، وهيدا اختياري، خلي المشروم للاخير. هلا حننزل الصوص، الخلطة اللي عملناها اذا بتتذكري، بنحركها مظبوط وبننزل نص الكمية هون، والنص حنستعمل الباقي مع النودلز. استعملنا نص والنص الباقي مع النودلز. وطي النار وحركي. ضيفي بمقدار كوب مي، ما بدنا كتير نحرك، بس مجرد انه يطخن المزيج وبنفس الوقت يستوي الدجاج. انا بفضل تعملوا الدجاج خفيف، لا تعملوا قطع تخينة حتى يسهل الاستواء تاعه. طبعا يصير عندك سهل الاستواء. وهلا احبابي بعد ما مضى حوالي 10 دقايق على نار قوية جدا مع التحريك، بس لا تحاولي كتير تحركيها بقوة حتى تتمعمس وتفقد القرمشة تاعها. وشفنا المي صار، شوفي كيف صارت الصلصة، صارت تخينة متماسكة. بهيدي المرحلة خلص تأكدنا انه خلص هيدي المرحلة تاعت الفيجيتابلز تاعت الخضار والصوص على الطريقة الصينية خلصت. هلا رح نشتغل بالنودلز. رح نجيب وعاء تاني غميق، حنحط فيه معلقتين اكل فقط، ما كتير زيت، شوية زيت. حنجيب النودلز اللي احنا سلقناه وحضرناه، بس ما سلقناه كتير حتى لا يعجن معنا. حنحطه هون وحنحاول نحرك الأكل تاعتنا أو النودلز لحد ما يتحمر كله. بدنا اياه يتحمر. حطيه على نار قوية واتركيه خليه يتحمص الكعب تاعه. لا تحاولي تقلبيه على الوش التاني لحد ما يتحمص هيدا الوش. هلا حبايبي بعد ما تحمصت القاعد تاعتها، شوفوا كيف
احنا بدنا نوصل لهيدي الدرجة تاعت التحميص. هلا رح نقلب النودلز. لا احنا بدنا هيدا الطعم يكون طعم التحميص. هاي المرحلة حنضيف شوية زيت للوش التاني، معلقتين اكل، بنخليها كمان تتحمص. هلا بهيدي المرحلة حنضيف الكمية تاعت الصوص اللي خليناها على جنب، اللي استعملنا نص والنص الباقي قلنا حنخليه للنودلز. خلينا نحطه على النودلز حتى يلحق يتشرب مع النودلز. شوفي كيف اللون صار، والطعم طبعا رح يطلع بجنن لانه محمص مثل ما فرجيتك اياه. حاولي تجنسي كل الصوص مع بعض، تقدري تستعيضي عن النودلز بالرز اذا حابه كله بصير. هلا بعد ما تحمصت كلها وشربت الصويا صوص، شربت الصلصه تاعتها، خليكي معي حتى فرجيك كيف طريقه التقديم. وهيدا احبابي الشكل النهائي والطبق النهائي. صحتين والف عافيه.